Voilà، على بالي بلي عاد تسقسوني شحال جاني الورود هذه. Voilà شحال جاوني كلش كاع يتيك شرو. على بالكم بلي النوار غالي عندنا. شحال جات؟ السلام عليكم وصباح الخير عليكم، معكم فريد من قناة لوكي. اليوم ندوها زهور، واللي حاب يهضر فينا يقول لك الزهور للنساء. على بالنا بلي نتوما هادرين هادرين، ما يهمناش. يلا ندخلوا الطاقة الإيجابية للدار اليوم أخوتي. ما كاين ni قضيان ni يديك ni جيبك، ما كاين ni لحم ni بطاطا ni زيت ni يديك ni جيبك. اليوم نهار تاع نوار، جينا نشرو شوية نوار باش نفحفحو التواقيت تاعنا و bien sûr ال jardin. Voilà نعطيكم برك une petite idée. Voilà présenter لكم الورود من كل الانواع. الناس راهي تجري على الماكلة ولوكي راه ردا في النوار. واللي حب يقول النوار للمدامات ما يكش مشكل، صرف كيما تحب وكل واحد يربط سروالو كيما يحب. ايها النوارات، كما يقولوا c'est vrai النوار غالي، النوار غالي عندنا كما راكم تشوفوا les prix. بصح الخضرة مع اللحم والاكل en général، المواد الغذائية ارخص. بصح حاجة كما هذه تقدر تستغنى عليها، هذه ماشي شرط تشريها، ماشي شرط تشريها. كما يقولوا الورود ماشي شرط عليك تشريهم، mais quand même كاينين les prix، كاينين les prix من كل نوع، يعني خير واختار. ماشي شرط تشري نواره تاع 10 فرانك ولا تاع dix euros ولا 5 اورو ولا مانيش عارف، هي تاع 1 اورو، كاين تاع 2 اورو، وكل واحد كل حاجة بسومتها. Voilà جينا هنا الشجر عندنا شوية في سويسرا غاليين، كما نقولوا par exemple هذه الشجرة تاع الزيتون ليك صغيرة، هذه دير 32 32 32. Voilà زيتونه صغيرة. قلنا جولة في الحديقة، خاطر راني نتجول كالفراشه، راني نتجول كالفراشه. الشجرة هذه تفكرني في دارنا، الشجرة هذه تفكرني في دارنا، مغروسه كانت عند الباب. قلت لكم راني كالفراشه خرجتي في وسط الورود. نهدي لكم كاع هذه الورود، لكم les géraniums، bien sûr ندي شوية géranium. Voilà هذه فوق الشبعه خوتي، فوق الشبعه هذه تدي النوار bien sûr، حاجة مليحة كما يقولوا اللي يحب النوار، mais ماشي حاجة obligatoire. هذه فوق الشبعه. Voilà غادي ندير ربعه كيما هادو كما راكم تشوفوا، نبدلو la couleur. العام اللي فات درت blanc، وهذا العام نديرهم rose للبنات ليكم. Voilà voilà c'est des géraniums، نسيت شو يقولوا له بال هكذا يخرجوا شابين normalement، وحده حمراء وحده rose، ال rouge وال rose bonbon. Voilà نزيدو نشوفو واش نزيدو ندو. Voilà نزيدو ندو منا. Voilà الشريط تاعي شحال شباب، إلا حوجي انا ندب سعدي. وهذوك العديان، العديان هذو ليكم موتوا عدياني. هذه تاع الشبعه هكذا، اللي قالك بلا راكم ميتين في بالشر، يعني ماشي نشتفى فيك ولا، يعني حشموا شوية هكذا. C'est pas vrai. Bonjour. Ciao, à la prochaine. هذيك جارتي زنزينه ولا طاي شابه. كيما قلنا الورود تقدر تستغنى عليهم، ماشي شرط تشريهم، بصح voilà في نموت على النوار على الورود. Voilà على بالي بلي عاد تسقسوني شحال جاني الورود هذه، voilà شحال جاوني كلش قاعدتك شريو عمرته. على بالكم بلي النوار غالي عندنا. شحال جات؟ 83 فرنك، 83 فرنك virgule فاصلة 95، يعني ما تعادل 70 اورو، 70 اورو. Voilà كي شرا 70 اورو تاع نوار.